هي واحد 30 درهم اللي كيزيدوا المكتب الوطني للماء والكهرباء، اللي كيزيدوا على المستهلكين المواطنين اللي كيتاخروا في اداء فاتورة الماء. قانونية دكتور؟ كاينه هذه في القانون؟ كانت قانونية غنهضر عليها. هي غير قانونيه. غير قانونيه. ليس من حق المكتب اخذ قرار تطبيق غرامة ماليه. هذيك غرامة ماليه، اما هما يسموها كما بغاو يسميوها، هي غرامة ماليه. والغرامه المالية خص يتدخل فيها المشرع، وخصها تدوز للبرلمان، وخصها يتصوت عليها، وتدوز المسطره ديال القانون، وتكون ديك الساعات الغرامة كتطبق على المواطن اللي كيتاخر في اداء الفاتوره. دابا انا ما فهمتش كيفاش مؤسسة عموميه كتسمح لنفسها تقوم بعملية سرقه وكيطبق عليها الفصل 505، الا ما كانتش الذاكرة ديالي كتخوني، من القانون الجنائي، ديال اللي كياخذ شي حاجة ديال شي حد اخر بطريقه.